ما قلت لك ما تركبي معه بالسيارة؟ بس انت ما رديتي وكسرتي كلمتي. حضرتك ما عيرتيني وقلتي لي ما فيني استأجر بيت بغرفتين وهو عم يبعث لك الماس وانت عم ترفضيه، ها؟ احكي. لك انت على مين عم تضحكي؟ شو بدك مني؟ أنا حبيتك لدرجة ما فيك تتخيليها. يوم الحادثة كنت خايف عليك ليصير لك شيء وما عم تشوفك. حضنتك مشان احميكي. كلهم وقفوا ضدي، كل شيء صار نسيته. نسيت شخصيتي وكرامتي وشرفي ودعست على كل شيء وجيت لعندك على المستشفى. اجيت لعندك مشان نرجع نفتح صفحة جديدة. شو صار؟ شو عملتي؟ رحتي لعنده مرة تانية، يعني فضلتيه علي. اجيت يا عمار، هربت من المستشفى واجيت لعندك. كنتوا نايمين لما شفتك انت وفرح هيك صدمت، قلت لحالي نسيتني. وحبك لإلي كان كذب وتمضاية وقت. وانت مشان هيك رحت تجوزتي ما؟ ها؟ الموضوع بسيط مو هيك؟ عصبتي مني وفشيتي قلبك ورحتي تجوزتي هداك. لك وبعد كل شيء عملتيه بحقي هلا جاي تحطي عينك بعيني؟ أول شيء بتروحي لعنده وبتخونيني وهلا جاي لعندي مشان تخونيه إله؟ أنت قتلتيني مرة تانية قدام المستشفى يا نرمين. مسحتيني مسح، كسرتيني. الله يلعن هديك الساعة. بهداك اليوم لما هربت من المستشفى واجيت لعندك حسيت اني ملكت الدنيا. تمنيت لو عندي جناحات لالتقي فيك واخدك ونطير. كنت بدي احضنك بقوة وحس بحنانك، ما كنت بدي اتركك ابدا لحتى موت. بس شفت فرح عندك وهذا اللي خلاني اتراجع. فكرني رح اتخلى عنك اذا انت ناديتني. مشان الله لا تتركني، خليك معي، انا ما فيني اعيش بلاك يا عمار. بحبك. حياتي جحيم بدونك، ما عاد فيني اتحمل. بترجاك لا تتركني، بترجاك، او اسحب سلاحك وقوصني وخليني موت وارتاح بقى. صدقني ما خنتك عن قصد يا عمار، كنت وقتها كأني بعالم تاني. أيمن آخر شخص بفكر فيه، صدقني. يوميتها تخيلته أنت يا عمار، تخيلته أنت. ما كنت دريانة شو عم يصير حواليي، ما كان عقلي براسي يا عمار. خلص بكفي، شرفي. قومي كيف ما كان انت هلا متجوزة. ليكي نحن ما عاد نزبط مع بعض. لك قومي. Seni sevdim sadece. Gözlerim beni suçladı sessizce. Son defa güneş doğar mı bize? Ben seni sevmedim desem de. Yalan bunlar yalan, söylediklerin yalan. Bu kez bana inan, dur gitmek çok kolay. Yalan bunlar yalan, söylediklerin yalan. Bu kez bana inan, dur gitmek çok kolay. Aşktan bana kalan bir tek sensin yalan. Yıkmadı dersem bu aşk yalan. Yalan bunlar yalan, söylediklerim yalan. Bir kez aşka inan, dur gitme. قبل ما امشي اسمعني، انت قلت اني توسخت، صرت مرت واحد تاني وخسرت شرفي مشان مصاري. صح، خسرته، ومن يومتها أنا عم موت وعيش باليوم 100,000 مرة. ما بقى في شي بالدنيا يعبي عيني. حاولت انتحر، قلت لحالي بخلص وبغسل عاري، ما سمحتولي حتى موت. فهمان علي يا عمار؟ بس لمعلوماتك، أنا أشرف من أي وحدة تانية، ولهيك ما خبيت عليك وجيت قلت لك شو صار معي. ولأني شريفة ما قدرت أحط عيني بعينك وأقول لك سامحني أنا غلطت بحقك، خجلت منك ومن أهلي. أنا حافظت على شرفي، مشان هيك قبلت أقضي بقية حياتي مع واحد ما بطيق أطلع بوشه. Yalan bunlar yalan, söylediklerin yalan. Bu kez bana inan, dur gitmek çok kolay. Yalan bunlar yalan, söylediklerin yalan. Bu kez bana inan, dur gitmek çok kolay. Aşktan bana kalan bir tek sensin yalan. Yıkmadı dersem bu aşk yalan. Benim derdim bana yeter, bir de sen vurma. ليش رحتي على البار؟